السلام عليكم، معكم الرئيس بردينو، رانا في l'équipage تاع زينو 3D. خوتي هاد كل ما راكم تشوفوا فيهم l'équipage الله يبارك، وزينو يا الاسطورة تاعنا والشاب تاعنا. رانا هذا رانا غير نوجدو لكم، وحنا ماذا بينا نمتعوكم وقراو منا جديد ان شاء الله. la suite كاينه وكل يوم مع الشعب، حنا ربي خلقنا غير باش نمتعوكم خوتي. abonnez زينو 3D، ما تنسوش خوتي، وهي l'équipage تاعي ما عنديش غيرها، الله يحفظها من العين والله يحفظكم انتم شعب الجزائر، وبالبركه عليكم ومبروك عيدكم ومبروك خروج رمضان. السلام عليكم. خوتي قول لهم كاع شرانا موجدين لهم رمضان. خوتي راه كاين، شوف كاين عده اعمال قام بها المخرج تاعنا زينو 3D و l'équipage تاعنا الله يبارك، العربي كاع شاشر الامام العربيتي خديجة بودا راها معروفة، خونا الله يبارك زكي خويا جاري هذا موت عليه، حتى الولد الطفل هنا كاع اللي شارك معنا في geste مرحبا به. يا حنا ما هاد الشركات تاعنا حنا ربي يحفظها ان شاء الله. حنا رانا موجدين لكم agent ديال فيه الله اعلم يكون trois parties زينو، فيه ان شاء الله فيه trois parties quatre parties تاع la jeunesse تاع حماس تاع رصاص. فهمهم كلها كيفاش الراسي تاعو يا الراسي تاعو زينو 3D الراسي تاعو. وتحية حنا في حنا. اليوم شنو كنا نخدموا؟ اليوم كنا نخدموكم تاع عرس طهارة تاع العربي وطهرناه، وراه الإمام، راه الإمام، ها هو الإمام قدم جيوان، هذا هو الطهار تاعنا، ها هو اللي طهرنا. على بالي قدرتي، وتحية قدرتي والراس يدير خوتي. الراس يدير وقدرتي. خونا انيس خونا روح ثاني معنا خويا ديجي انيس خويا تخلينا عليه، اسمح لنا انيس خويا. هنا رانا زينو 3D خوتي، l'équipage كاع تاعنا، وهو كريمو تاعنا، وهي موت عليك كريمو، والراس يطير على قدر السير. وتحية l'équipage زينو 3D.